نجو لتقييم اللاعبين. جل اللاعبين ظهروا بشكل جيد في الماتش تاع اليوم، ولكن اكثر اللاعبين اللي عجبوني صراحة كاين المدافع عباده، الثالث مباراة على التوالي راني نمدحه، كاين فيكتور لكحل، الثالث مباراة على التوالي راني نمدحه، ميزان في خط الوسط. وكما قلت لكم يستاهلوا الاستدعاء لكاس افريقيا يا سيدي، ما يلعبوش اساسيين، يكونوا على دكه البدلاء، نحتاجوهم صراحة. واللاعب الثالث هو ابراهيمي. ابراهيمي طالبت به في الفيديو اللي قبل المباراة، لاعب خبره يساعدك ب les dribbles تاعه، صانع العاب هجومي اكثر. فصراحة ابراهيمي ثاني ساعدنا في الماتش تاع اليوم. ولكن الحاجة اللي ما عجبتنيش توظيف بولبينا. بولبينا القوة تاعها تكون في مركز الجناح الايسر، ولكن في الاخير فيكتور لكحل مطلب جماهيري في الكان، واشرف عباده مطلب جماهيري في الكان باي شكل من الاشكال. بيتكوفيتش غير شوف كي دير. كتبوا لكم في التعليقات رايكم باللاعبين تاع المنتخب الوطني الجزائري، شكون كان الافضل وشكون كان السيء. بنشوف راي تاعكم في التعليقات. ما تنسوش تابونوا في ال compte. السلام عليكم.